العروة الوثقى. قال الله تعالى: وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. إن أهل السنة والجماعة لا يحرفون كلام الله عن مواضعه، فيقولون عن اليد في الآية السابقة: هي يد حقيقية ثابتة لله من غير تكييف ولا تمثيل. والمحرفون يقولون هي قوته أو نعمته. أما أهل السنة فيقولون القوة شيء واليد شيء آخر، والنعمة شيء واليد شيء آخر.